Hello, Mom. Hello, Dad. Hello. Mom, give me 140 dinars. Yes. خدري الشاي خدري. عب شني؟ هاي امه، شلونك؟ امه، شبيك؟ اريد 1000 دينار. طبعا تريد لك 1000، تريد تروح للملهى، نوب تدخل نارجيله، نوب تشتري جقاير، نوب تلزم جماعتك. هاي يمه، ما طلع 1000 دينار هذا. ما عندي، يعني ما اجيب لك، ما عندي. يمه، محتاجة 5000، اريد اروح ويا صاحباتي، معزومة. هلا بنت فيطة، على اساس على 25 مو 5000. هاك. شكرا يمه. يمه، لا اروح للسوق، تريدين؟ بغلاوة؟ لا. ليش؟ بغلاوة طيبة. ما اريد، اشكرك عيني. بغلاوة. اشكرك عيني. تريدين بغلاوة؟ لا. طيبة. يعني تعطيني 10000 وانا اقول لك على 1000، تقولي له ما عندي. خلنا نشوف، بكت القى لك ربع منا منا بكت. شلون ابو صار ساعة ادور عليه. اي هذا يمكن ربع، اي هذه. شنو هاي الشاحنة؟ صار لي ساعة ادور عليها مال الموبايل. دزداني ماكو دزداني، يعني من انا جاي عينك عينك تبوقني. اوقف اوقف، شعلاني يمك شعلاني. هلا حبايب، جبت لكم قناة صاحبي، راح تلقونها بالوصف، اشتركوا بيها وفعلوا الجرس وقولوا له جناك من طرفي، ولا تنسون اللايك والاشتراك، وما بقى شيء نوصل 300,000.